بنات، كيفكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. البنات اش كتعاودوا؟ مزيانين؟ توحشتكم البنات. غبرت عليكم بالحق. دابا ان شاء الله عوده جديده. المهم البنات فتحت معكم فيديو اليوم. البنات جبرتوني، عرفتي نهار كامل د ménage وصافي عكست عاد دري شي حاجة د العشاء. عاد درت غير هيدا البيتزات خفافين اللي كانوا عندي في الدار. الصراحة الله عملتو، زعما ما كلفتش على راسي اولا شي حاجه. المهم البنات، بالنسبة للوراق د البيتزا كنديهم سواء من المرجان اولا من اي متعلق قريب ليكم، يعني ديتهم واجدين. نتوما الا بغيتو تعدلوا الوراق د البيتزا عدلوها. بالنسبة للطريقة اللي استعملت، انا قلت لكم ديت الحاجات اللي عندي في الدار هما اللي عملتهم. نتوما الا بغيتو تزيدوا شي اضافات زيدوا عليهم. عملت البنات بالنسبة للخبز قلت لكم ديتها من المرجان، وبالنسبة عملت la sauce، عملت سوليس هي اللي عملتها لهم سوليس، وعدت لا التون ايزابيل. احسن تون هو ايزابيل. تحيدوا له الزيت وتعملوا غير التون صافي، كتعملوا عليها كاملة على البيتزا ديالكم. ومن بعد البنات عدلت الجبن ديال موتزاريلا، حكيتو وصافي عدلتو هيدا فوق منه. وعملت لها البنات هانتوما كتشوفوا السحتر البنات. هذا déjà كيجيبوا لنا واحد السيد كيجيبنا بزاف، يعني طبيعي bio 100%. كنشبروها البنات وكنبقاو نعملوا عليها، كنحكو كنعدلوا عليها. هانتوما البنات كتجي كتحمق. نتوما البنات بغيتو تضيفوا الذرة، بغيتو تضيفوا الزيتون، بغيتو تضيفوا اللي بغيتو. كاين اللي تبغي تعدلها بالكفته اولا بالكامبا، المهم كروفيت، المهم اللي بغيتو. المهم انا بغيتها بهاد الطريقة هادي. دابا البنات جبرتوني عند داخله الفران البنات باش طيب لي من تحت ومن الفوقي، وها انا معاكم. المهم عشاء بسيط جدا جدا، ملي كتقولي اذا عكزانه هذه اسهل حاجة تقدر تعدلها بالليل. سلام حبيباتي، كيفكم؟ اش كتعاودوا؟ مزيانين؟ ها انا رجعت عندكم، غبرت عليكم. اش كتعاودوا؟ مزيانين؟ صحة لاباس؟ توحشتكم بزاف بزاف بزاف، والله العظيم توحشتكم البنات، توحشت نتهاود معاكم نهضر معاكم. ايوا البنات كيف ماشيين مع هاد الشتوه؟ ما شاء الله كتحس بواحد الراحة نفسية، بعدا انا كيحمقني هذا الجو، كنموت على الجو ديال الشتوه. I love، شكون فحالي كنموت على الشتوه، على العكس د الصيف كتعجبني الشتوه احسن. وما شاء الله على راحة ملي كطيح الشتا، سبحان الله. المهم البنات نتوما مزيانين بخير؟ اش كتعاودوا؟ عاودتو البنات اليوم نهار كامل انا غير في ال ménage، عدلت ال ménage الدار كامله. ما تدوش البنات على هاد اللباس، هادي مغطيه، هادي شي rose شي قهوي. قلت لكم البنات نهار كامل وانا كنعدل في ال ménage. المهم شريت واحد هذا اللابادوره اللي عجبني بزاف. انا المهم انا ما كنديهش، اول مرة ديته هو اليوم، يعني زعما غنجربو. فيه الريحة يا البنات كتحمق. اللي بغات تدي شي حاجة لابادوره تخلي لها الحوايج ديالها فيها الريحة فنه. ما عرفتش البنات كنت كنهضر تقطع لي فيديو. قلت لكم البنات اللي بغات شي صابون الماكينة د التصبين يخرجوا لكم الحوايج فيها الريحة كتحمق، هذا البنات غنشاركو معكم. قلت والله ما نبخلوا عليكم. كتخرج البنات الريحة في الحوايج كتحمق كتحمق. جربت حتى عييت، اريال، كلشي كلشي. هذا الصراحة الله اول مرة كنجربو وعجبني بزاف بزاف. ها هو اوريس، عرفتوا البنات على ريحه فيه غتشكروني عليه بزاف. ها هو البنات وكيجي هيدا يعني كبير، يعني كيقوز لك. عرفتي الريحة اللي فيها البنات غزاله غزاله غزاله، ريحه فنه. كيجي هيدا في الزرق، سائل في الزرق. قلت لكم البنات صبنت به سبردينات ديالي، الحوايج. المهم البنات كيخلي الريحة فنه في الحوايج. واول زعما اول واحد اللي جاني انا مزيون بزاف هو هذا. ديوها البنات وغتشكروني على هاد الصابون ديال الماكينة التصبين. صافي البنات هادشي اللي كاين. خصت البوطه، عملت ال ménage الدار كاملة. اليوم كان النهار عندي د ال ménage، جلست في الدار قلت هذا هو اليوم ال ménage هو هذا النهار. صافي البنات بغيت نشارك معاكم هادو. البارح خرجت وديت هاد السويكات هادو، قولوا لي واش عجبوكم ولا لا. ديت واحد ليلي واحد العائلة د خالتي. شوفوا البنات ها هو كيجي فحال هايدا هاد السميطه هادي، وكيجي من هنايا عنده السري من هنا ومن هنا. حيت دابا ما عامله فيه والو، عليها كيبان هيدا. المهم كيجي منفوخ راه يجي مزيون. كيجي البنات السري من هنايا والسري من هنا، وعنده عاود السري من لاوري. شوفوا البنات، السري من لاوري ومن هنايا، وعاد عنده عاود السري من داخل. ديت البنات هذا الليلي وواحد من العائلات خالتي ديتولا. قولوا لي البنات واش مزيون في ال commentaire، قولوا لي واش مزيون ولا لا، واش عندي الذوق مزيون ولا لا. ديتو البنات عندهم في القرونه، عندهم في الشيبي، عندهم في القرونه، عندهم في الحمامي، عندهم في الخضر pistache، وعندهم في هذا اللون هذا كريمه. انا عجبني هذا، وتا ديتو في نفس اللون. ها هو ديتو في نفس اللون. شوف كيش كيجي، صراحة الله عجبوني، ديتو لا في حالي حيت هذا هو اللون اللي عجبني انا الصراحه، مزيون جاني هذا اللون. ها هو البنات حيدا كيجي pratique، انك تقدر تديه في اي موطع، pratique pratique. ملي كيتعمر كيبان. حنا دابا نعمروه، نعمرو شوية بهادو. شوف كيش هيجي. انا بنات عرفتي ديتو البارح والله ما فتحتو، صافي خليتو حتى دابا عاد نفتحو معاكم. ها نتوما هيدا كيجي، شفتو كيفاش كيهوز. بالنسبة ما ديتو البنات هنا اللي في طنجه في مصلى، مصلى ديتو عند واحد تما، صراحة الله عنده السكن كيحمقو، مزيونين مزيونين مزيونين. صافي هادشي اللي ديت، قولوا لي واش مزيونين ولا لا. المهم هذا ديت، هذا ما كاين. ايوا كاين شي تهلو في الوجه، شحال ما عدلتو الماسكات اولا عدلتو الماسكات. انا هاد الايام كنت مشغولة الصراحة الله، ما نكذبش عليكم، بقيت كنعمل حتى حاجة نوجهي صراحة الله، همات الوجه ديالي بزاف، مبقيتش كنتهلا فيه. مع كانت عندي شي ظروف عليها البنات، كنت غابره هاد الايام. المهم الكبيدات ديالي اليوم ان شاء الله غنعدل واحد الماسك مع بعضياتنا، من حتى انا نتحفز معكم وانتم تحفزوا معايا. هادشي اللي كاين. هاد الماسك هذا مهم انا كنهضر على راسي، هاد الشهوره هادو الوجه ديالي كنحس به تحرق لي بالقايله دابا وساعة و تا écran parfois كنسى نعدلا شي بعض المرات، كنخرج وجهي كنساه. المهم الصراحة الله وجهي مبقيتش كنقابلو. صافي اليوم قلت ان شاء الله يا ربي منا نفتح معكم فيديو هيدا نتحفز شوية معكم، حيت ملي كنصور حتى انا كنتحفز البنات، اي حاجة كنوض كنصور حتى انا كنوض نتهلا في راسي، نتهلا في وجهي. المهم بالنسبة للماسك ديال اليوم، سمعوا البنات شتا كطيح، الله يرحمنا يا ربي. قلت لكم البنات بالنسبة لهذا الماسك هذا كيزول حروق الشمس. انا بالنسبة لي وجهي باقي من هاد الشهور هذا باقي وجهي مشوط من حروق الشمس. الا كانوا عندك تجاعيد في الوجه ديالك البنات، هذا الماسك اي مشكل واي مشكل عندك في وجهك بهذا الماسك هذا ال top ال top ال top. والا ما تيقتوش دخلوا لجوجل عاد تشوفوا المزايا ديال هذه الحاجة اللي غنعطيكم دابا، وعاد تشوفوا المزايا ديالها كاملة على الوجه. الا كانوا عندك التجاعيد، الا كانوا عندك الحبوب في الوجه ديالك، اولا cicatrices في الوجه ديالك بسبب ديال الحبوب، التجاعيد، الوجه ديالك سمار، ما فيهش ديك اللمعة، ما فيهش la brillance، التجاعيد حول المهم في الوجه ديالك en général. المهم البنات اي وحده في الوجه ديالنا راه حتى واحد ما مكمول، كمال عند الله سبحانه وتعالى، يعني راه كاملين بينا عندنا شي مشكل. اللي ما عندهاش الحبوب راه عندها المشكل د السواد، اللي ما عندهاش شي مشكل السواد عندها المشكل ديال الهالات. donc سمحوا لي، صافي هادشي اللي كاين. قلت لكم البنات اللي ما عندهاش شي مشكل عندها مشكل اخر، اللي عندها المشكل في الوجه عندها المشكل في الهالات. يعني ضروري حنا البنات ضروري ما كنفتشوا على شي problème واخا يكون والو، كنبقى نفتشو كنحكروا. المهم ما علينا، اللي عندها المشكل ديال السواد هذا هو الحل. البوتسور في الوجه ديالك، ما عندكش شي la brillance في الوجه ديالك، داك اللمعة كتحس بوجهك الشاحب. اجل البنات وطبق هذا الماسك هذا وغترحمني عليه. المهم البنات بالنسبة لهذا الماسك هذا شنو فيه البنات؟ بودره ديال اللوبيا. بودره اللوبيا. البنات اللوبيا تقدر تجيكم غريبه، الحق البنات غزال غزال غزال. انا البنات كنت واحد المرة مشيت عند واحد تما العطار تما اللي كيبيع داكشي ديال في السوق د برا، كيبيعوا داكشي كامل، داكشي ديال التجميل. وانا نتلاقى واحد المراة، واحد السيدة تما، وهي تدي هاد البودره ديال اللوبيا. قلت لها شنو كتعدل بها؟ قالت لي كنعدل الوجه ديالها، وما شاء الله وجهها كالمرايه، بالله راه ما شاء الله تبارك الرحمن. صافي سقسيت ديك السيد، قال لي كنعدلوا ولا زعما كيخلطوا لها مع بزاف د الحاجات، مايزينا، الكركم. المهم sinon ça dépend شني عندك في الدار، يعني بغيتي تخلطوا مع شي حاجة خلطوا، بغيتي تعدلوا بوحدو عدلوا بوحدو. انا البنات يا هذيك ديت من عنده هاد بودره، قلت له انا طحنا لي كتختار ديك اللوبيا بيضاء، وطبعا تا منقيه عنده، ديتها من عنده نقيتها. و الا بغيتي يعطيها لك مطحونه يعطيها لك مطحونه، الا بغيتي نتينا ديها طحنا بيدك طحنا بيدك. انا البنات ديت بزاف ديال الكمية وطحنا ليها، هادشي اللي كاين. المهم انا نوريها لكم كيفاش كتجي غزاله. البنات اللي عندها التجاعيد تعملوا، اللي عندها الكحوليه في وجهها، انا قلت لكم اي مشكل ندخلوا فتشوا على حيت هي اللوبيا كتحتوي على واحد المكونات اللي مفيدة بزاف من البشرة ديالنا، كتعطيك النضارة، la brillance. هي عن النضارة راه حنا محتاجينها، يعني من غير ان الماسك ما يعمل لك والو، غير النضارة كنحتاجوها. المهم البنات انا نمشي للكوزينه وانا معكم وندي هذا ديال التصبين. شوفوا البنات peinture بال ménage، ما ديوش على هذا المنظر. صافي البنات عندي هنا الكوزينة ونجيب داك البودره ديال اللوبيا، وها انا معكم باش نعدلوا الماسك مع بعضياتنا. حبيباتي ها انا جيت. بالنسبة première étape شنو غنعملوا؟ عندي هنا coton disque وعندي démaquillant. شفت سالا البنات، قوة ما انا كنعدلو بزاف كيتقاضى لي، ولكن البنات شنو المرة هذه ديت démaquillant كبير، هذيك القرعة كبيره، وكنشبر السورنج وكنعمر هادو ستيكوين، باش هادو ملي كنبغي نعيطه خارجه اولا شي حاجة دائما كيكون عندي هذا pratique، على عكس اخر كبير كيجيني هذا. البنات كنبقى كنعمر غير بالسورنج. الطريقة هذه مزيونه عملوها، كنت شفتها عند واحد البنيته عملتها، وبقيت انا شفتها فين في المهم وسائل الاعلام. هادشي اللي كاين. كتمسحوا الوجه ديالكم مزيان، ما تخلي حتى حاجة في وجهك وحتى العنق. البنات شوفوا واخا الشتا الحرارة الصراحة الله، لبست هذه سخونة غير باش نتغطى بهم، حرارة والله الا واخا الشتا كطيح باقي زعما الجو ماشي بارد. صافي كتمسح مزيان حتى دقمك، كلشي كتمسحو. صافي المهم ولا نقطة مكياج. انا البنات شوفوا البنات المكياج واياكم تباتوا به. Parfois كنعملوا الاغلاط، كنكونوا هيدا بايتين مع شي واحد اولا مع العائله، المهم كنكونوا بايتين ماشي في الديور ديالنا البنات، ولا خدامين ولا المهم كنساو الوجه ديالنا، ما كنديماكيوهش. ولكن البنات ضروري ما ديماكيو الوجه ديالكم. انا قلت لكم ديو هاد الرضيمات هادو ستيتوين، ورضومه كبيرة قد السورانك وتعمر هادو ستيتوين، باش حتى الا كنتي ماشي في الدار يكون دائما عندك في ال sac، فهمتوني ياك؟ حيت المكياج البنات واخا يكون marque ويكون شنو ما كان الله يجعل يكون مع شنو هو، ضروري البنات غيأثر لك على la peau ديالك. خصك ملي تجي تنعس بصح la peau ديالك. هانتوما البنات شو انا نقطة مكياج ما كايناش، impossible نبقى في الدار بالمكياج. واخا البنات انا زعما ماشي كنعمل شي مكياج، انا من داك النوع اللي هكذا المورد وصافي. المهم البنات ياغورت طبيعي باش ما نطولش عليكم بزاف، ياغورت طبيعي دائما عندي منزل في النيبيره، ها هو. وعندي هنا شوفوا البنات باش ما تقولوش كنكذب عليكم، ها هو باقي الله جبتو، انا باقا ما استعملتوش، اول مرة نستعملو معاكم. ولكن البنات انا كنقول لكم التجربة ديال هاد السيدة، وجهها كالبلاره ما شاء الله، كيخلي وجهكم مراية مراية. صافي انا ان شاء الله غنبدا نستعملو معاكم، غنبدا نتهلا فيها، نبقى نعملو باش نشوف التغيير في الوجه ديالي. لان انا شنو دابا المشكل اللي عندي في الوجه ديالي هو السواد، وحتى داك شاحب، رجع شاحب بالخدمة بزاف وداك الشيء، الوجه ديالي رجع شاحب وما كنعشش مزيان عليها. حيت البنات شنو السر النضارة ديال البشرة، خص النوم الكافي، تكون كتنعس البنات مزيان ضروري، ماشي تكون انك تقصر بالليل اولا تفيق بكري وما تكونش شابعه نعس. والوجه ديالك غيكون غزال. Impossible، ضروري داكشي كيأثر على الوجه ديالنا. زائد البنات الماء خصكم تشربوا الماء. انا الحمد لله اليوم رجعت كنشرب الماء البنات ضروري. وديماكيو الوجه ديالكم، gel nettoyant يكون عندكم زيون. Parfois تعدل ال gommage الوجه ديالك و les masques naturels. هادشي اللي كان، شي كريمة ضد الترطيب. المهم نتوما وشني الروتين اللي كتعدلون الوجه ديالكم. المهم ها نتوما البنات، هذا نعدل في قريعه الزجاج، هذا رانا كنقول لكم ان شاء الله جبتها. ها نتوما البنات، عندي مغروفه ديال اللوبيا مطحونه. المهم الريحة ديال اللوبيا ماشي مشكلة البنات، خا الريحة عندها دور نعملوها، الدنيا هانيه. ها نتوما مغروفه ديال البنات، العسكم ما فيها لا ريحه لا والو، عادية والله الا عاديه، اي واحد يقدر يعدلها. مازال الحلبة انا كتدوخني، واخا هي les masques ديالها مزيونين، ولكن ديك الريحة ديالها غير مرغوب فيها، ولكن من اجل الحصول على النتيجة كنصبروا. صافي، هاي عندي مغروفه كبيرة وياغورت طبيعي كان عندي منزل في النيبيره، واخا يفوت لكم الاجل ديالو، دائما كنقولها من النهار اللي بديت فتحت القناه، حيت البنات normal ملي غيكون عندكم منزل راه يفوت la date ديالو، واخا يفوت لكم la date ديالو غير خليوه، ديك الساعات كيعطي منافع اكثر واكثر، البكتيريا اللي كتكون فيه كتكون منفعه للوجه. صافي، ها هي مغروفه، وغنزيد واحد شويش وغنخلط شخبط لا خابط. الماسك البنات ساهل، شبروا اللوبيا تكون بيضة، اللوبيا اللي بيضة، ونقيوها ومشيو طحنوها. ايضا باش كتجيكم زعما غير مكلفة انك ملي غتديها بيدك الطحنه. هانتوما البنات كتجي كمية كثيرة. اش عندك كتشوف فيا؟ الا دخلتي كتموت بالضحك. اش عندك كتشوفني؟ واقيلا دابا معقولة، في ملي كنجي نهضر معكم كنبان معقولة. ربي الحبيب. هانتوما خص الخليط يجيكم ني خفيف ني ثقيل، غيجيكم ني خفيف ني ثقيل. شفتوا هيدا كيجي الخليط هذا البنات. هذا دابا غنزلو فشي قرعه د الزجاج، باش الا بغيتو الحاجة تطول لكم ضروري قرعه د الزجاج، القرعة د الزجاج باش كتحافظوا عليه، فهمتوني ياك؟ صافي غنزيد شوية ديال ياغورت طبيعي. صافي هذا هو الماسك. قلت لكم البنات ملي مشيت عند هاد السيد هذا راه في السوق برا، نتوما تكونوا كتعرفوهم، دوك جوج المحلات كبار اللي فيه اي حاجة ديال التجميل، جميع الانواع اللي بغيتي كتجبر عنده، اي حاجة خاصة بالوجه، les gommages د اللحم د الوجه، الصابون بلدي مخلط بالعشوب، اي حاجة بغيتيها ديال التجميل كتجبرها عندهم. هو البنات هو كيعدل لهم هادي د اللوبيا، وكيخلط لهم فيها بزاف د الحاجات. المهم الحاجات اللي خصهم كتضيفيهم عليهم كتضيفيهم. انا فضلت انني نديها، حيت بالنسبة لهاديك الحاجات اللي كنخلطهم انا عندي في الدار وزعما معروفين. هادي اللي جاتني شي حاجة اللي اول مرة كنسمعها قلت غنجربها. هاد المرة هادي يعني كتعدل دائما كنقول لك التجربة ديالها، كنقول لكم التجربة ديالها، زعما وجهك كالبلاره، وقالت لك دابا ساعة زعما كتستعملها بزاف ما شاء الله، عطاتها نتيجة مزيونه. صافي قلت حتى انا نجربها. صافي ها انا نعملها معاكم ونوض نوض جيب لي المراية كتشوفها فيا. والله لا جابت سالي. نوض جيب لي المراية، والله الا كنهضر معاك من نيتي، جيب لي المراية. صافي كندهنوا الوجه ديالنا كامل البنات. وملي فتشت عليها في جوجل جبرت فيها بزاف د المزايا على la peau ديالنا، على الوجه ديالنا، فيها مكونات اللي مفيدة للبشره ديالنا. Thank you. عطيني ديك المراية، شكرا. صافي باش يبان لي انا بنات حداكم. قلت لكم البنات انا بيدي ما بقيت كنعدل والو حتى حاجة. دابا ان شاء الله نوضو نتهلا في الوجه ديالنا عاود، ماشي مشكل. حتى داك pause parfois مزيانه البنات. انا نقول لكم علاش تنكمل بعدا، سمحوا لي. كتعملوا على الجبهة ديالكم، الانف، المهم ال visage ديالك كامل البنات، راه ما فيه لا ريحه لا والو، غير كنت كنضحك معكم وصافي. بالعكس عادي، ماسك عادي، لا ريحه لا والو. البنات بغيت نطلبكم بالنسبة les contours des yeux، شي مرطب كتعملوه على حسب تحت العينين ديالكم. قولوا لي زعما شنو مرطب مزيون، شنو نقدر ندي، please قولوا لي شي حاجة مزيونه نقدر نديها، حيت باغية ندي شي مرطب هيدا تحت العينين وما عرفتش، زعما شنو الاسم اللي زعما شنو هاد اللي واحد يكون مزيون نقدر نبقى نعدلو نوجهو. صافي البنات دابا انا عملت وجهي كامل، عملت وجهي كامل، ونقدر نعمل حتى هنايا، نهبط شوية على العنيق ديالي. صافي قلت لكم البنات، انا نقول لكم علاش parfois مزيانه داك pause نعدلوها البنات. سبحان الله اي حاجة، دابا مثلا كتعدل واحد الكريم دائما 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 كتعدلو في وجهك، ما كتبدلوش، كتبقى عليه دابا والساعة دابا والساعة، يعني داك العام كامل وتينا بداك الكريم داك الكريم داك الكريم. مثلا كريم د الترطيب، مثلا حنا مثلا نختاروا كريم د الترطيب كتعدلو، حنا نقولوا عام كامل، عام كامل ما يبقاش يعطيك ال résultat مزيونه بحال الاول، ما يعطيكش ال résultat. Donc شنو خصك تعمل؟ كتجوز واحد المدة، اما كتعمل pause، كتوقف باش اي حاجة كترجع تعملها كتعطيك ال résultat ديالها، اولا كتخلي الوجه ديالك يرتاح باش اي حاجة كتعدل على الوجه ديالك كتعطيك ال résultat مزيونه. اولا البنات كتبدل ال produit، باش هيدا عاود ملي كترجع عندك ال produit القديم كيرجع يعطيك ال résultat. هادشي هذا بالنسبة للوجه، بالنسبة للكريم د الترطيب، بالنسبة للشامبان د الشعر. الشامبان د الشعر واخا يكون كيجي معاك، الا استعملتيه بزاف راه ما كيبقاش يعطي المفعول ديالو بحال اول مرة. من الاحسن كتبدل عاود كترجع عندك ال produit اللي كيعجبك دائما. وبالنسبة للوجه ديالنا راه parfois مزيانه نعطيوه pause، ما نبدلو لا كريم لا والو، تعطيه pause، رتاح الوجه واحد السيمانة، وقف كلشي باش هيدا كيرتاح، باش ملي كتعمل شي حاجة في وجهك كتبدا تبان لك ال résultat اكثر واكثر. انا البنات هادشي كنت كنعدلو في رمضان، كنت كنخلي وجهي كيرتاح والله العظيم البنات. ملي كتخلي وجهك كيرتاح، الحاجة ملي كتعملها كتكون déjà كتعملها كلشي كتعطيك ال résultat كيف ما كتوقف واحد المدة وتعاود تعملها. كنتمنى تكونوا فهمتوني وشرحت لكم مزيان هادشي اللي كاين. Parfois حتى داك pause راه مزيان. ها انا عملتو دابا على وجهي، الله ماسك واعر بيض، كيجي بيض حدا الطقم ديالك، المهم كلشي اي حاجة كيبان لك خصك تحيد السواد عمله. صافي البنات. بالنسبة للماسك شحال تخليوه نص ساعة حتى يبس على الوجه ديالك، خليوه حتى يبس. وشني عندكم عندك شي شغل نوض عدلو، المهم الوجه ديالك خليه حتى يبس، وغسل الوجه ديالك عدلو جوج د المرات حتى 3 د المرات السيمانة، ما عنده حتى شي اضرار. دخلوا فتشوا عليه وعاد تشوفوا المزايا ديالو على الوجه ديالنا، وشنو المكونات اللي فيه اللي مفيدة la peau ديالنا، لا النضارة ولا la brillance، كيعطينا المهم الوجه ديالك كيرجع كيبري ما شاء الله بحال les bébés. الا كان عندك التجاعيد، الا كانوا عندك الحبوب، خطير ان الحبوب كيحيد الحبوب، كينشفهم الحبوب après كيتحيدوا لك، كيزول داك ال cicatrices ديال الحبوب. المهم البنات اي حاجة كيبيض كيزول السواد مزيون بزاف بزاف. عاد تشكروني على هذا الماسك هذا، وانا البنات ما كنبخل عليكم بوالو. ايوا صافي نوض نشوف ديك البيتزا ديالي فين وصلت. صافي غنخلي الماسك حتى يبس لي. وهادشي اللي كانوا ملي غنغسلو ضروري من كريم ضد الترطيب، اي كريم ضد الترطيب عندكم. انا كنعمل هادي نمشي نجيبها نوريها لكم. حبيباتي صافي، بالنسبة للكريم ديال الترطيب اللي كنعمل هذه CeraVe، كنت déjà شاركتها معكم. ها نتوما البنات كيفاش كتجي، كتقوز لكم. شوفوا، المهم هي دابا وسط النص، شفتوا ال texture ديالها كيفاش كتجي. ها نتوما البنات، هذه هي texture ديالها، فنه فنه فنه. فيه الريحة مزيونه البنات. صافي هذه اللي كنعملها للوجه ديالي، ال CeraVe مزيونه. نتوما اي كريم ديال الترطيب، ولكن البنات اللي عندهم اللي كتشوف la peau ديالها ناشفة شحته بزاف، هذه البنات مزيونه كت hydrater بزاف بزاف. ها هي CeraVe. صافي البنات، دابا نوض نوريكم بيتزا اللي وجدت. وصافي هذا من اللي عيبس لي، غنوض نغسلو وانتم تعدلوه سواء جوج النوبات السيمانة اولا ثلاثة. انا البنات غنبقى نعدلو ثلاثة النوبات السيمانة باش عاد نرجع اللون الطبيعي ديالي اللي كان عندي. صافي البنات، هذا ما كاين، وان شاء الله فيديو جديد ونوريكم بيتزا كيفاش جاتني. حبيباتي هاي البيتزا من بعد ما خرجتها جات البنات كتحمق. وانتم قلت لكم تقدروا تعدلوا الاضافات اللي خصكم اللي عندكم في الدار. وصافي انا عدلت الحاجات اللي عندي في الدار، ويعني وكتجي خفيفة في العشاء. صافي البنات، هادشي اللي كاين. كنتمنى هذا الفيديو هذا يكون اعجبكم، من الاعجاب ديالكم، وان شاء الله فيديو جديد، والصحة والراحة.